السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غيكون معنا واحد الدري اللي خدم في كازيو، وغنشوفوا معاه التجربة ديالو اللي دوز في كازيو، باش اي واحد بغى يخدم في هذه الشركة تكون عنده واحد النظرة عليها، وفي نفس الوقت يستافد من التجربة اللي دوز صديق معاها. وقبل ما نبداو، كيف العادة، اللي déjà خدم في شي شركة وبغى يدوز معايا في الفيديو الجاي يتواصل معايا في الرقم اللي غتلقاوه في صندوق الوصف. ودابا نبداو الفيديو. المهم، اول سؤال غنسولوه هو كيفاش دفعتي لهاد الخدمة وكيفاش دازت l'entretien؟ المهم اخويا، بالنسبة كيفاش دفعت الخدمة وداك الشيء، صراحة الله ما دفعتش ليها. واحد صاحبي هو اللي قال لي واش بغيت تخدم في شركة فلان الفلانيه؟ قلت له مرحبا. قال لي صافي، جيب ال CV ديالك وغادي تمشي لل magasin، كاينه في واحد البلاصه، وسير قول لهم راكم عيطتوا ليا وراه يدخلوك دوز l'entretien. داكشي اللي درت اخويا، مشيت للبلاصه فين كاين ال magasin، imprimيت ال CV ديالي، بقيت كنساين حتى جا ال régional ديالهم. من مورا دخلني ال responsable ديال ال magasin، قال لي c'est bon، تقدر تدخل، راه régional راه بغا يدوز l'entretien. صافي، دخلت. في الاول كيقول لك السمية ديالك كدا، عرف براسك، شنو قريتي، شنو كتعرف على هاد ال domaine هذا، علاش دفعتي لينا، علاش بغيتي تخدم. المهم كتبقى تجاوب على جميع الاسئله، وكيفاش كتعامل، كيفاش خاصك تتعامل مع ال client، شنو كتعرف ودير وشنو اللي ما ديرش وكذا. صافي، من موراها قالوا لي صافي سير تنعيطوا لك. يلا خرجت من ال magasin، دزت الزنقة الاولى، الزنقة الثانيه، وصلني message في واتساب من عند ال responsable ديال ال magasin، عطاني الاوراق اللي نجمع. المهم الاوراق كان فيهم داكشي ديال التحاليل، وفيهم جيب الباك، الدبلومات اللي عندك، الى اخره، داكشي اللي كيطلبوا. صافي، يكون داكشي bien sûr يكون داكشي légalisé مزيان. صافي، هادشي كيف. صافي، ملي جمعت الاوراق دفعت ليهم، بقيت كنساين تقريبا واحد السيمانة على ما تخرج ال contrat ديالي. كيف سمعتوا، هادشي اللي قال الدري كله واضح بلا ما نحتاجو نشرحو شي حاجه. وغندوز للسؤال الثاني، واللي هو كيفاش كانت البداية ديالك في الخدمة وشنو كانت المهام ديالك؟ البداية خويا ديال الخدمة ديالي، كنشرح لك، كانت بداية صعيبة صراحة الله، حيت في ديك la période اللي دخلت فيها انايا كانوا كيفتحوا magasات، يعني كل سيمانه كيفتحوا جوج magasات، كل شهر كيحلوا magasin. يعني كان vraiment كان بزاف ديال الضغط، حيت في الوقيته اللي بديت فيها انا كانوا كيحلوا ديك الساعات ثلاثة ال magasات. يعني دخلت درت l'ouverture ديال جوج magasات في تقريبا في 4 ايام. تخيل معايا، كتبدا من 9 الصباح، وهنايا راه رمضان، يعني من 9 الصباح حتى لشي 2 الليل فحال هكاك عاد باش كتسالي، وكتاكل غير وجبة وحده هي ديال الفطور، كيجيبوا لك اما طاكوس، فهمتيني، اولا شي لعيبة بحال هكا. وبصح داكشي vraiment ما كافيش باش ترد الطاقة ديالك وترجع للخدمه. المهم الخدمة كانت vraiment صعيبة في البدايه، حيت كانت ouverture ديال magasin هنايا، magasin هنا، خاصك تستف السلعه، خاصك تقاد les rayons، خاصك دير تفرق ال flyers على ال client وعلى البلاصة اللي جيت فيها ال magasin، كلشي. vraiment كانت خدمة صعيبه. والبداية ديال الخدمة ديالي كانت personnel، يعني عادي، يعني كنشد la caisse، نستف السلعه، فهمتيني، كلشي كنديرو، فهمتيني، كتكون كلشي كديرو. كيف قال الدري، فراه ال période اللي دخل فيها كانت في رمضان، وكان عليهم الضغط بزاف حيت كانوا كيفتحوا متاجر ديال كازيون جداد، داكشي اللي كيخلي الخدمة ما فيهاش واحد الاستقرار. وبالنسبة للخدمة العادية فراه polyvalent بحال بيم، يعني كدير كل شيء بحكم ان المتجر ديال كازيون صغير حتى هو بحال بيم. ودابا ندوزو للسؤال الموالي، واللي هو توقيت العمل واوقات الراحه. خويا، بالنسبة للتوقيت ديال الخدمة وديك الساعات اللي كتخدم في النهار ولا وقت الراحه، نشرح لك. دابا كنا كندخلوا تقريبا، كاين في التوقيت الشتوي وكاين التوقيت الصيفي. التوقيت الشتوي يعني كتبدا، المهم 8 خاصها تكون محلولة ال magasin، 8 الصباح خاصها تكون خدام بادي الخدمه، يعني تقريبا 7 الصباح خاصك تكون في ال magasin. يلا كتقاد DLC، كتخرج ال DLC، كتقاد الفران، كطيب، فهمتيني، كتقاد les rayons، كتحل ال magasin، كيبدا يدخل ال client. الا كانت القضية كتكون صعيبة الا كنا حنايا جوج الناس في الصباح. يعني ملي كتكون جوج الناس خاصك الا جاتك شي خدمة مع ال régional خاصك تحسب ليه ولا توجد ليه شي سلعه ولا كذا ولا، يعني كتكون نتوما جوج في الصباح كتكون vraiment صعيبه. و normalement خاصك تخرج ملي كتسالي 8 السوايع ديالك خاصك تخرج، يعني 3، 3:30، 4 خاصك تخرج. كاين كيطيح مع شي responsable ولا شي كطيح مع شي assistant اللي كيكون شوية ميكروب بهذا المصطلح هذا، او لا كيكون قاصح، فكيبقى شادك حتى ل5 ولا 6، كتولي خدام اكثر من 8 السوايع ديالك. وبالنسبة لل pause راه ما كايناش شي pause محدد، يعني une fois تلقى الغفلة magasin خوات تمشي دغيا تاكل بالزربه وتنوض عاوتاني تخدم. والمشكلة الا كانت جات السلعة من ال siège، الى صيفطو جاتنا ال commande وحنايا جوج الناس، خاصك تستف، خاصك تهضر مع ال client كذا، vraiment كتكون. الخدمة شوية قاصحه، صراحة الله الخدمة قاصحة وفيها بزاف ديال ال stress. بالنسبة لل repos خويا كتاخد عشية وكتاخد الغد ليه وكتدخل الغد ليه في العشيه، يعني بحال كتاخد نهار كامل وعشية وصباح، فهمتيني. هذا بالنسبة لاوقات الخدمه. يعني بصفة عامة خويا الخدمة في التوقيت ديالها شوية قاصح، يعني ما كتخدمش اغلبيه، ما كيخدمش 8 السوايع، اغلبية كيديباسيها. بالنسبة لتوقيت العمل واوقات الراحة فراه واضحين، غير هي واحد النقطة هنايا كازيون كتختلف على بيم في اوقات الراحة، يعني بيم كتاخد غير نهار واحد وكازيون كتاخد نهار ونص. ودابا ندوزو للسؤال الموالي واللي هو الايجابيات والسلبيات ديال هاد الخدمة. بصراحة خويا بالنسبة للخدمة هذه ما فيهاش شي حاجة ايجابية، صراحة الله ما فيهاش شي حاجة ايجابية. الحاجة الايجابية هي انك كتكتسب واحد الخبرة كيفاش تقدر تتعامل مع انواع واشكال ديال ال client، حيت راه الناس راه انواع واشكال، هذا كيضحك معاك، هذا يقف معاك، هذا يتمكرب معاك، هذا يبغي يجبد لك مشكل، خصوصا الناس اللي خدام معاهم حتى هما كتعلم كيفاش تجاري راسك معاهم، كيفاش تتعامل معاهم، حيت كاين اللي كيبغي لك الخير، كاين اللي ما كيبغيش لك الخير. وبالنسبة لي دي واحد الحاجة ايجابية انك كتعلم كيفاش تتعامل مع بنادم، واش تثيق ولا ما تثيقش، كيفاش تخدم مزيان. وبالنسبة للسلبيات صراحة الله فيها بزاف ديال السلبيات، هو انك تضعف، يعني فهمتيني ما كتاكلش، فهمتيني ما كتخدمش في التوقيت ديالك، حتى ال salaire ماشي شي حاجة، حيت vraiment كدير كاع الخدامي، كدير ال ménage، كتشد la caisse، كتستف السلعة، كتصيفط ال commande، فهمتيني كتشيكي السلعة، يعني يعني polyvalent، تقدر دير كلشي، فهمتيني. وال salaire ناقص. هادو من الحوايج السلبية بزاف. يعني شوف بنادم الا كان vraiment دخل الخدمة تبارك الله، يعني شاد في صحته وعامر وكذا، حدو يضرب واحد شهرين يبان لك بدا كيضعف، فهمتيني. والخدمة كتحس بها فيها stress بزاف، يعني كتسمع الهضرة من عند responsable، الهضرة من ال siège، الهضرة يعني خاص ديما المبيعات يكونوا طالعين في ال magasin ديالك، خاصك تبيع وتشري مع ال client، خاصك تقنع ال client يشري ال produit ديالو من كازيون، وزيد وزيد. donc هادشي كامل كيبقى بالنسبة لي كيجيب stress بزاف والضغط اللي هذا بالنسبة لي انا من الحوايج السلبية. بالنسبة للايجابيات والسلبيات فراه ماشي كنعممو، هادشي كيبقى فقط تجربه شخصية، كاين اللي شي حوايج كيجيو ايجابيين وكاين اللي نفس الحوايج كيجيو سلبيين. المهم دوز للسؤال الموالي واللي هو ال salaire والبريمات، واش ال salaire كافي؟ بالنسبة خويا لل salaire، بالنسبة لل salaire في الاول كتبدا ب 3200 درهم، اي واحد كيبدا ب 3200 درهم، ولكن من موراها كيقول لك راه حدك طلع كتكونفيرما صافي غيتزادك ال salaire 4000 درهم وكذا، ولكن ديك كتبقى غير هضره. صراحة الله انا في الاول بديت personnel كنت خلصت 3200 درهم، من مورا ما ضربت تقريبا واحد 4 شهور ولا 5 شهور وليت assistant تقريبا، وليت من délégué ضربت فيها تقريبا واحد 15 يوم، من مورا طلعت assistant وبقيت assistant لمدة 5 شهور، تقول حتى 8 شهور، وكنت خلصت تقريبا بنفس ال salaire. يعني الحاجة الوحيدة اللي كتوصلني لديك 4000 درهم ما كاملاش هما البريمات، بعض المرات ال prime اولا ملي كيكونوا دوك الاعياد الوطنية اولا شي حاجة بحال هكا. اما ال salaire اخويا ما كيتزادش، خاصك تبقى تطلب وترغب وتبقى فهمتيني وتهضر مع ال régional ديالك يكونفيرميك وكذا، عاد باش ال salaire ديالك كيوصلوه لك تقريبا لواحد 4000 درهم. بالنسبة لل salaire اخويا صراحة الله ما كافيش، تجي تشوف راه bien sûr راه ما كافيش. كاين اللي كنعرف ان الدراري كاريين من جاي من، كاين اللي جاي من تيفات، اللي جاي من والماس، اللي جاي من مراكش، بنادم جاي من الصحراء خدام هنايا، يعني بنادم جاي من بزاف المدن وكاريين. يعني كتلقى بنادم كاري، تخيل معايا بنادم كاري بيت 1500 درهم، 800 درهم، 900 درهم، 1000 درهم، شحال غيبقى ليه؟ شحال غيشيط في هاد الشهر؟ شنو غياكل؟ شنو غيشري ليه؟ شنو غيتقدى ليه؟ المهم بزاف ديال الحوايج. يعني صراحة الله ال salaire راه ما كافيش، اللي جيت تشوف ال salaire vraiment ما كافيش. بالنسبة لل salaire فراه كازيون كتخلص اكثر من بيم، اللي تفرج في الفيديو ديال بيم راه غيشوف الفرق في ال salaire. وبالنسبة للبريمات فراه كاينين كيف قال الدري، مثلا في الاعياد الوطنية، حيت فاش كتخدم في شي عيد وطني كيتحسب لك النهار مدوبل، وكيف قال الدري فراه ال salaire كيقدر يوصل حتى ل 4000 درهم. ودابا بقى اخر سؤال واللي هو التقييم ديال التجربة اللي دوزتي، وشنو النصيحة اللي كتعطي للدراري اللي كيتفرجوا؟ خويا التقييم ديال التجربة ديالي في هذه الخدمة ما غاديش نعطي واحد التقييم، ولكن انها بالنسبة لي انا واحد التجربة في نفس الوقت مزيانه وفي نفس الوقت فاشلة. من ناحية المزيانه هو انه كيف قلت لك في الاول انني استفدت. كيفاش نهضر مع ال client، كيفاش نبيع ونشري، كيفاش نجيري stress، كيفاش فهمتيني نحافظ على راسي انايا بعدا، نحافظ على ال moral ديالي في الخدمة كذا. حيت vraiment هاد الخدمة هادي الجو ديالها كيف قلت راه كئيب، يعني فهمتيني راه الواحد vraiment غيعاني. يعني تحل ال magasin كتدخل انت اصلا ما حاملش تخدم، فكيفاش غادي تعطي فيها؟ يعني راه خاص الواحد vraiment يعرف كيفاش يجيري راسو، يجيري ال moral ديالو. حيت مثلا تقدر مثلا تكون في الصباح خدام زوين، يجي غير client يقول لك غير كلمة واحدة يبدل لك 3 ايام، 3 ايام كاملة الجاية يبدل لك ال moral ديالك، يولي ال moral ديالك طايح. فالنصيحه اللي كنصح الدراري هما انه بحال الخدامي هادم، الا ما عندكش شي خدمة بديله، ما عندكش ديك الساعة عاد اجي خدم فيها. حيت ما كنصحش شي واحد يخدم في هاد الخدامي هادو، حيت الصراحة الله كيعصبوا، وغادي الحالة النفسية ديال الواحد vraiment غادي تضرر، والله الا غادي تضرر. وما صعيبة صراحة الله، صعيبة خدمة vraiment صعيبه، حيت فيها stress لواحد الدرجة ما يمكنش. والنصيحة اللي غنصح الدراري اللي خدامين فيها هما انهم شوف الواحد يقلب على راسو، اللي كيبغي يقرا يكمل القراية ديالو، واللي باغي يخدم شي خدمة اخرى يدفع ليها ويعاود يدفع، واخا ما يتقبلش يعاود يدفع. المهم والنصيحة اللي ننصح، الا كان ال client شي client كيبقى يجي عندكم زوين وعنده المعارف، حاولوا تاخذوا les contacts ديال الناس المزيانين اللي يقدروا يعاونوكم في حاله ما خرجتوا من ديك الخدمه. حيت vraiment كاينين ولاد الناس اللي غيشوفك نتايا كيفاش كتستريسا، يقدر غير تقول ليه راه بغيتك تعاوني في شي حاجة راه يوقف معاك. كاينين ولاد الناس، وقعوا بزاف ديال التجارب قدامي ديال دراري كانوا خدامين معانا وتعرفوا على client الله يعمرها دار، ووقفوا معاهم حتى خدموا في شي خدامين اللي زوينين، وراهم دابا مرتاحين الحمد لله. كان هذا هو الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. والا كنتي باغي تعاود على التجربة ديالك اللي دوزتي في شي خدمه، ما عليك الا تواصل معايا في الرقم اللي غتلقاوه في صندوق الوصف، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.